هلا والله شباب، يعطيكم العافية. معكم عبد العزيز، رجعت لكم بالحلقة السادسة من اضافات لعبة اساس كريد فالهالا. ودكم نبدأ تضغطوا زر اللايك والسبسكرايب، وشكرا على دعمكم بالحلقات الماضية. الله يعطيكم العافية. انا صراحة دعمكم جدا جميل، فمن كل قلبي شكرا لكم. اتمنى صوت دعمكم. خلونا نكمل باللعبة الجميلة جدا دي. بسم الله. اوكي يا اخوان، خلونا الحين نكمل. اخر مرة اعتقد سوينا بعض الطلبات، يعني عارفين كم ملك كذا بالشمال اظن، عشان يعني زي ما تقولوا انضموا للجيش حقنا. وخلاص يعني يصير مدانا، يعني عارفين كيف يعني الجيش حقنا يصير اكبر وكذا. فسويت المطلوب انا، هو الملك اللي اسمه فلان كلفني بكم مهمه. الكم مهمه دي سويناها نهايه الحلقه الماضيه، اللي لازم اجيب اكسب ثقه، يعني اللي هم الناس اللي اعتقد بالشمال، شيء زي كذا. فالحمد لله خلاص سوينا مطلوب. ساتر، بنقدر ننزل من هنا. والحين كل اللي علي بس، عارفين كيف، اروح للي هو الملك فلان، واقول له خلاص عن الشيء اللي الشيء اللي صار معانا. والله ما ادري، هو ذا حصن يعني، ما ادري ممكن في زعيم هنا. بس اقرب اشوف. صدقوا لك، الا والله زعيم، الا والله زعيم زعيم يا جماعة الخير. ان شاء الله مقدر عليه. بس انت شفتوا كيف ما شو اسمه حيوان عن الزعيم ده. يا لطيف، شوفوا قرونه كيف. طيب مقدور عليه. بس خلينا نشوف مهارتين. مهارة واحدة تقريبا بدي استخدمها الحين. صدقوا لي حدي بحق رسم ذيك. ان شاء الله مقدور عليه. ولا والله يا باين عليه جامد. انتيه. لا بدي احاول. هذه الحمد لله جت فيه. والله نقطة ضعف ثانية ما ادري فينها. اوكي هنا. طيب دي كمان. حلو. نروح دي كمان. يا ساتر. له الضرر. صدقوا ذكرني بالثور اللي فاكرين بلعبة سكيرو. طيب خذ دي كمان. اوكي واحدة هنا حتسوي ضرب مرة كبير. نايس. اوكي الحين خلينا نديله هيد شات. والله ما ادري الضرر قاعد يسوي، ما هو مرة كبير. خليني اعالج نفسي. يا سلام، ان شاء الله تسوي ضرر كبير. حلو. والله مرة سوى ضرر كبير الحمد لله. الحمد لله فلتنا. ودي كذا. تمام تمام، كم ضربة بس. انهي. الله الله. يا سلام. الحمد لله دبنا تأديب. بس صراحة ما ادري هذا يشمل عارفين في قسم كامل بالمهمات حقت ايرلندا. بس خليني اقول لكم اياه. ما ادري صراحة انه يشمل المهمات دي ولا لا. المهمات دي يا اخوان حقت اللي هو فينها. هذه هي. عليك العثور على المحاربين المفقودين وهزيمتهم. لا ما اظن انها تشمل الزعيم ذا، عشان هم محاربين عارفين. فاكيد انهم يعني بشر، يعني ما هم وحوش. دحين خلينا نفتح بعض المهارات. صراحة بفتح يعني بشكل عشوائي. اوكي ما شاء الله القوة حقته 320. وجبنا سلاح جديد. والله ما ادري السلاح ذا اكيد جبت زيه ترى. نحط الاشياء الجديدة ذي. جبت صراحة قبل كذا سلاح زيه. صدقوني ما هو مرة قوي، شايفين اللي هو ذا. والله حتى لو قويت صراحة كن صريح معكم ان الرمح يعني مرة عجيبني، يعني اسلوب لعبي صراحة. يعني الرمح عارفين كيف قاعد يساعدني بشكل مرة كبير. يعني خلاص خلينا نروح الملك. ونقول له يعني صار معانا. انا صراحة كان نفسي اروح له سيدا، بس يعني الصراحة باللعبة دي عارفين الزعماء، يعني قتال الزعماء صراحة جدا حلو. فانا كيف اخذ أنا النظام مع الزعماء. يعني اذا على طريق لقيت زعيم واجهته، ما هو زعيم خلاص يعني مش عارفين كيف. طيب يا اخوان وصلنا عند الملك. طيب نروح نقول له صار معنا.
الصراحة الاضافات الى الان صدقوني مرة حلوة. واكثر شيء عجيب بالاضافات انها ما شاء الله يعني مرة طويلة. God has heard my prayers. You flatter me, Lord. But what's wrong? Where's Baried? He's not returned, nor have 2 messengers sent after him. This cannot be simple misfortune. It hints at some dark design. Do you wish you'd taken up Eivor's offer earlier? Aye. We may have lost 3 souls for not giving it more serious consideration. Let me go after him, Lord. If he lives, I will find him. Even with your cunning and guile, you would not go unchallenged. Not without a king's pass, and few Vikings have those. I'd wager a few from Donegal do. Donegal? A Norse settlement? A port on the western shore. A fair bit of their trade finds its way to Aljach, so someone there is bound to have a pass. Is this port well guarded? It's crawling with Norsemen grown lazy on success. They'd not expect someone to go Viking on them. Good. I'll go to Donegal now and get one of these passes. With your leave, Lord. If it means fewer lives lost, you have my blessing. اوكي المهمة دي لسه فيها. يقول لي عليك العثور على ممر الملوك. ولا والله مكان مرة بعيد. يا الساعة روقل المكان اللي بتروح له خطير. شايفين؟ والله ما ادري اروح له بالسفينة كذا. لا خلونا نجي هنا ونسوي سفر سريع. خلاص عارفين كيف اروح المكان المطلوب. بانه مليان بالاعداء. اوكي اخوان وصلنا المكان اللي نبغاه. هو والله صراحة مليان المكان ذا كنوز. صراحة راح اخلي كيف ادري فين هو. ولا كنا مدسين هنا. راح اخلي نظام انه عارفين غارة. شايفين قد ايه؟ بس خلونا نقطع على اول واحد هنا. ان شاء الله ما في احد ورايا. دول لساتهم ورايا بس بشوف. لا شرط عنهم. ما ادري صراحة بحاول بالبداية اخذهم على الهادي. I must be careful if there are any king's passes to be had. I may well find one here. ندخل على هنا. والله ما ادري داخلين فريت عليهم. والله ما ادري. خلينا ندخل بالبداية اجي على هنا. كم واحد عندنا هنا؟ ان شاء الله ما يشوفوني. اوكي 2 بس. لا 3. خلينا ندخل بالبداية اقتل ذا. الممر باينه تحت صدقوني شفته. شايفين كيف صدقوني تحت. نقتل ذا حتى لو ذاك شاف ما عليكم. نايس تعال انت كمان. اوكي شافني اعتقد شافني. اسمع عليكم. شوف الضربة دي. ان شاء الله الدامج اللي تسويه بمرة كبير. حتى لا تشرد. صدقوني هذه راح تنهي الضربة ان شاء الله. خلنا بس اقرب منه. وديه يا سلام. اوكي خلينا نرجع لهنا. يا ساتر هم متعافي ذا. تعال نجيب الضربة الطيبة دي. هذه صد ابن الذين. لا الله يقلك بقلك ضربة بس. اوكي خلينا نجي اللي بعده. والله ما ادري من المرة اللي يقولوا لي لازم تجيبه. اتوقع انه تحت. ادخل هنا. Lots of plunder here. With the crew's help, we could get it back to the ship. طيب لازم اجيبهم. بس اخذ الاسهم دي. These Norse gales have grown fat and dull. Give them a real. اوكي ان شاء الله يفتح دي دحين. Hey, come here. نشوف ايش عندنا هنا.
اوكي الصناديق هذه منها يعني خلاص قدامي. ليش لا خلونا ناخذها؟ اوكي هذا مدري ايش محدد لي اياه، بس الحمد لله خلصنا هنا. اوكي صدقوني يقول لي لازم تروح مكان ثاني، انا قال لي عقلي انه هنا الممر. والله ما ادري، هو باين انه شخص ممكن لازم نقتله وقتلناه. ما ادري صراحه، ممكن لازم نروح المهمه، ممكن مبرمجه كذا لازم تروح المكان اللي بعده. فخلاص يعني مو لازم نبقى هنا، هذا حيروح المكان اللعبه اللي محددت لنا اياه. عارفين كيف؟ عشان يعني عارفين عشان يعني نلاقي الممر المطلوب. الحمد لله قدرنا نسوي السفر السريع لهنا ونروح المكان الثاني ذا. اعتقد هو ذا المكان اللي محددت لي اياه اللعبه، هو اللي فين الممر اللي لازم الاقيه. صراحة اللعبة ما شاء الله يعني شكلها مرة حلو، في من ناحية الطقوس وكذا، تغير الطقوس. يعني شفت بداية الحلقة يعني لما كنت تسوي المقدمة كان عارفين كيف كذا الجو مشمس وقوس قزح ورايا كذا. مرة صراحة يعني اللعبة الحين امطار كذا، يعني تغيرات الجو باللعبة دي ما شاء الله مرة حلوة. المنطقة دي مليانة أعداء صراحة، بحاول أتجنبهم. اوكي خلونا نروح لهنا. يا ساتر والله قل عقلي ما راح يهجموا علي، بس خلاص ما عليكم شر اضرب منهم. ما ادري صراحة حتى المكان اللي حتى تبغى اللعبة اروح له فين معسكر مليان اعداء. والله شوفوا قديش، والله ما ادري، ممكن زي نظام المعسكر الماضي اللي كنا فيه. كل عليك بس تقتل الزعيم حقهم. One cannot help but wonder what's within. Now to see how they treat someone with a king's pass. اوكي كأنه مكان مسالم، عشان نعرف انه انا جاي من طرف الملك. ايش قاعد الف انا؟ انزل الله يرضى عليك. يقول لا مكان مسالم ما عليكم. عارفين يعني عندنا اذن من اللي هو الملك فلان، فان شاء الله خلاص عاد ندخل هنا. What business have you here? The business of kings. Here's my pass. Go on then. Who are you to come before the kings of Valhalla unannounced? Virgil. You're not Virgil. I don't know you. I am Sturm of Donegal. Who's Virgil? The King of Dublin speaks of a cousin who advised us for a time. A glorified goat herder who should have taken our advice. So, Sturm, what brings a Viking from Donegal here? You tell me. I came at your invitation. There's some mistake. I sent no such message. It wasn't me. It could have been you-know-who. But he hates Vikings. Forgive my brother's bluntness. We will get to the root of this, I assure you. Can I offer you a drink? Yes? More drink? I haven't seen the bottom of my cup since I got here. If I wasn't a trusting man, I'd say they're trying to keep me drunk. No drink for me. I'll return when you have finished your king's business. If it's not drink you're wanting, you should take a tour of the ring fort. It's renowned throughout the land. As we've told you several times, King Barda, the ring fort of Valhalla is not open to guests. In fact, you could even say that it's closed for a select few. Ah, so you're keeping prisoners there. Oh, have a drink, you two. Do you think I haven't taken a few hostages myself? I'll seek out a place to rest until you remember why I was summoned here. Of course, of course. Your pass will grant you free run of this place.
If you see Ferkel, say hello for me. For the last time, Barrett, the ring fort is off limits. If I read Bard right, freeing Fergal could be key to liberating Almach. And to do that, I need to get inside that fort. اوكي قول عليك بحث عن الأسرى وتحريرهم. ساتر هذول هم هنا. والله ما ادري ان شاء الله ما يشوفوني. Pass won't get me into that ring fort. I'll need to find another way. طيب This place is heavily guarded. وين لازم يعني فين؟ ادخل من غير ما يشوفوني. والله ما ادري اذا شافوني على المهمة راح تخرب والله ماني متأكد. اشوف في احد هنا. اوكي هنا ما في احد ان شاء الله. Let's see. خلونا نبدأ من هنا. اوكي نبدأ كذا. يا اخي كيف ما جات فيه؟ اوكي اللي بعده. طيب ان شاء الله ما حد سمع. الحمد لله ما حد سمع. والله ما ادري صراحة اللي هم الأسرى. اوكي مرة تحت. بديها نقزة من هنا. اعتقد لازم في مفتاح لازم اجيبه. بديها نقزة. صدقوني في مفتاح لازم اجيبه. انا شفت واحد معاه مفتاح صراحة ما ادري مين. اي فين تعال تعال. اوكي ودي ذا كذا. والله صراحة ما ادري مين اللي مع المفتاح بس ان شاء الله انه حول. اوكي مو ذا اللي مع المفتاح. اعتقد واحد من الاثنين ذولي ممكن. حلو الحمد لله قتلناه. اوكي انا هناهم. بس المشكلة لسه صراحة حق المفتاح ما ادري فينه. اعتقد انه ذا. اوكي ليه ما اغتاله؟ والله غريبة. خذ مفتاح. اوكي مفاتيح السجن. كل عليه بس اوكي حررهم. نروح اللي بعده. كيف اجي ذا؟ my friend. You have my thanks. طيب باقي لكم واحد بس. لا ما في احد هنا. اعتقد باقي اخر اثنين هنا. Is there someone here named Fergal? You're a good friend to me. Thank you. Who wants to know, Viking? I served Bard Makiva and King Flan Shina. They offer you freedom. اي لسه بقى اعداء. هيهم صدقونك على بالي قتلتهم كلهم. طب باقي لي السجين واحد بس. خلاص الحمد لله كذا صرنا مطلوب. You served King Barrett. We were meant to check on the king and report back. Soldiers grabbed us and threw us in here. I'll let you out. Return to King Flan if you can. طيب الحمد لله صار مطلوب بس لكن يقول لي ايش عليك تأمين السجن. كيف هنا هم الاعداء؟ اوه نتغدى الاخير ان شاء الله. اوكي فين ذا؟ فوق. لا والله دفعة جديدة جات. يا ساتر اخر عنه.
اوكي حتى ذولي كمان. لا لا بس اللي هنا بس والله ما ادري هنا في اعداء. والله ما ادري صراحة شيء غريب. اعتقد باقي لي واحد بس. ان شاء الله بالاخير. لو لسه باقي واحد فوق. اعتقد ايوه بس ذول لازم اقتلهم. اوكي لما اللي خرج السجن ما اظن لازم. هذا فين ده؟ خلونا ننزل له كذا. اللعبة صراحة ما راح تحسب اني ختمت المهمة الا لما اقتلهم. اوكي باقي لي بس كم واحد هنا. مشكلة هم يندسوا عننا لو عليه كلهم يطلعوا. اوكي في واحد هنا. طيب حتى اللي هنا ونبدأ نركز على الزعيم حقهم. حلو حلو الحمد لله. كم واحد بس. نايس والله مرة ابنى الضرب بطريقة حلوة. يا ساتر الضرر اللي سواه. يا سلام. طب بقي اثنين بس. والله ذول ما يخلصوا. ان شاء الله خلص ذول اخر اثنين. شوف ذاك ما هو داري ايش قاعد يصير. Join us, cousin. We've been having a grand old time, the kings and I. It's the abbot who's turned this place into a prison. He's taken hostages from all the families to control all of Ireland. Shut your gab, Domhnall. Owen would kill you if you talk too much. And Flan will kill us if we don't. It's like Domhnall said. It was Owen. He told us to delay whoever came until... Until what? Until the abbot can move his forces in. How many men? How many? We don't know. No one does. He has some companies at Armagh, more men than he lets on. That's all I know. Left to my cousin, you'd both be puddles of blood and guts. But King Flan might spare your heads. You'll be treated as hostages, not prisoners, until your king decides what to do with you. Now, think on your sins. It'll be easier in the end to let them keep their crowns, but they don't need to know that yet. Flan must learn of this trap. I've already sent messengers telling him to pull his army back. I wasn't going to sit on my arse waiting for you. I'm impressed. Don't be. It took days of drinking that swill before Neil finally grew bored and careless. You have outdone yourself. I'll be sure to let the king know who the real hero was today. Thanks to you, cousin. Make sure that message reached Flan and I'll join you all later. May Soul and Mauni guide ye. الحمد لله خلينا ختمنا المهمة ذي. صراحة كانت مرة طويلة يعني بدنا الحلقة الماضية ولا عجل نفسي. ونهينا الحلقة ذي. الحين شو يقول لي؟ عليك ابلاغ فلان فيما حدث. اروح له. طيب الحين نروح الملك نقول اللي صار معنا.
Eivor, you did well at Alec. We march in the morning. I think it no small thing for you to lead my honor guard. Did you not get Barid's message, Lord? You must pull back, not move forward. This ruse is part of a larger trap not yet sprung. Barith believes to know the minds of these kings, but the church has taken root and flourished since my uncle's day. The church is behind the plot against you. Did the message say nothing of Abaddon? King Neil and King Donal were doubtless seeking to cast blame elsewhere. The church is a convenient scapegoat. What if there's some truth to Barith's suspicions? Owen is the abbot of Armagh, God's appointed in Ireland. I cannot doubt him on the word of a friend. You mean a pagan? Why are you all still here? Did my message not get through? It did, but King Flann is not convinced. You must pull out a clawher now, my king, before we are surrounded by Owen's army. You do not command me, Barith McKeever. If there was an army, my scouts... Your scouts are dead. Baldur's blood, Flann. How many must die before you learn to trust? You forget yourself, Barith. Do not invoke your false gods in my presence. Listen, what's that? Owen's wolves have arrived. I didn't come this far to die in a tent, my king. They're under attack! Come on! الساتر هجموا علينا. The gods here are نروح عليك النجاة. الساتر استرت خلونا نروح نخش فيهم. Do not wager on it! يا سلام الحمد لله انها جت فيه. والله ما ادري الصراحه كنا راح نخسر الحرب ذي. من اول مره اعتقد يقول لي كل عليك بس عليك النجاة. ندخل نقدم عليه هنا. اوكي لازم نثبت هنا. ساتر كم واحد هم؟ اوكي كنت سعد كيرة. الله الحمد لله انها جت فيه. اوه في قطرة هنا. والله ما ادري فين، يمكن تحت اشوف. لا والله تحت. طمع لكم راح اجيبها ان شاء الله، بس لكن بالبداية نقتل الدفعة الجديدة هذه اللي جات. ساتر شايفين كيف السيف حمى لما تستخدمه، يعني عارفين بشكل كبير. ضرب ما شاء الله يسوي يعني اكبر. شايفين كيف؟ ما ادري ايش بالملك ثابت كذا. نقتل اللي هنا. والله مرة صراحة السيف رهيب. خلاص هذا الأخير. والله نفسي راح اخذ القدرة ذيك، بس اكون بالبداية. الحين خلونا نركز على المهمة. والله اللعبة طبعا فيها اخطاء مرة غبية. الحمد لله مسكناه. الملك قاعد يتفرج بس عارفين. لا والله الحق راح فيها. نروح نقول نفسي. والله مرة كثيرين والملك قاعد يتفرج بس. والله كثيرين. خلنا نخديهم كذا.
كنت توقعتهم قليلين بس شايفين كيف. They retreat! You've saved us! We held them off. At a great cost. Eivor, where is Bardeth? Bardeth! Can you hear me? نشوف بارد فينه. Bardeth Makiva! Have you seen King Bardeth? Aye. He was headed towards the farm on the edge of the village. هذاك هو هناك. A cold hand grips وين my مصاب؟ heart. Bardeth! Bardeth. Eivor. I'm here. A glorious end, don't you think? Worthy of a saga, maybe. And you thought I'd gone soft. No one knew your true measure. Except you, cousin. You never doubted me. Your bravery will be remembered, Bardeth. I'll see to it. Hold your weapon well, cousin. I will see you in Valhalla. Siegfried is my Valhalla, Eivor. Valhalla need not be a place. It can be a legacy. Flan must back him. Have him swear by his God. There's nothing the Christians fear more than their Almighty's wrath. It will be done. The hero's funeral. Aerith has become a greater man in death than he was in life. Or maybe we were too small to see his full size. A harsh truth. But fair. He saw more clearly than I. And I ignored his counsel. Owen will pay for his death. What then? When the abbot is gone and you've tamed the north, what of Siegfried? Will you give him your royal support? When he has proven himself. It would not be good politics at this time. Trolls take your politics. Bardeth gave his life in your service. If this is how you repay loyalty, you'll be in short supply. Twice you stung me with truth. I'll return the favor. Siegfried isn't ready. But he could be, with proper teaching. Good. He'll benefit from your wisdom. And my support. But neither throne will be secure while Owen lives. We'll throttle the snake. And afterwards, the fate of this land will be in your hands. Yours and Siegfried's. The horses are being made ready, my king. Sure you don't want to rest your bones and leave by dawn's light? My thoughts ride too rough for sleep. I've an army and reputation to reclaim. The second may prove harder than the first. My mother used to tell me how the Morrigan would feed on the death of heroes, then fill men's heads with thoughts of war. I imagined using the Tara Stone to drown out their song, the way Bishop Patrick drove the snakes from Ireland. There's no power strong enough to do what you say. Not even the gods can change fate. The world is destined to end in war. 'Twas naught but the fantasy of a young girl, so...
Tell Flan I'll come to him after I have arranged things with Siegfried. Tell him yourself. I'm not leaving yet. طيب الحمد لله اخذت من المهمة دي. صار صراحة ذاك اللي اسمه باريد مات. مرة صراحة من بداية ما شفته يعني أكون صراحة معكم عجبني يعني بل عليه شخصية مرة رهيبة. طب صراحة يا اخوان انا راح انهي الحلقة هنا. الله يعطيكم العافية على المشاهدة. ان شاء الله راح نكمل الحلقة القادمة. الاضافات اعتقد بالكثير ممكن باقي لها حلقة او حلقتين في ما باقي لها كثير ونختمها. فان شاء الله راح نكمل الحلقات القادمة. اتمنى ان الحلقة ذات اعجابكم واذا تعجبكم لا تنسوا تضغطوا زر اللايك والسبسكرايب. وانا باذن الله اشوفكم في الحلقات القادمة. في امان الله.